كاين بعض الاخوان اللي هما ديتاشاو دخلوا ديتاشمون ديالهم شكون ما وصلتوش ديتاشمون ديال المينيستير وديالنا حنايا كلكم توصلتوا ياك لا حتى السنكاش لا لا هي ديال الجامعة إذن كنا غلطنا كنا ديتاشيو الناس أبارتي دو فوندردي لاندي الساعة أبارتي دو ماردي إذن الله يجعلكم الماردي يجوا الجامعة كلهم الصباح مع 9 تلقاو في الجامعة. كما قلت لكم قبيله اليوم راه لي كامروني هما جاو اليوم رئيس اللجنة الدولية ديال التحكيم غادي يجي في الليل مديرة ديال واحد الجريدة كبيرة ديال غادي تجي غدا ديال صوبو روسية غادي تجي غدا وغادي يجي المدير ديال مدير الرياض ديريكتور سبورتيف ديال فيدراسيون انترناسيونال سيرفي تاباكو غادي يجي حتى هو غدا في العشية دونك غيبداو يجيو كما غيبداو يجيو ولكن حنا غدا ان شاء الله بارتي الماردي نجيو الجامعة باش ننظمو وغادي نشوفو كيف في كوا كون اي كومون باش اللجان كنا درناهم ديك المرة مكناش نعاودو نذكرو في اللجان درناهم نهار 3 الصباح نتلاقاو في الجامعة باش نعاودو نوزعو نصاوبو المهام وكل واحد غادي نكلفوه بمهمة. من ناحية الترونسبور كما أخباركم كاين عندنا شركة إستور هي اللي مكلفة بالترونسبور ومكلفة بالأوتيلات والماكلة ديال الناس والسكن اللي كيبقى لنا حنايا وكيبقى لي في بي بحال هذا مدير ديال الجريدة فهمتيني بحال رئيس الجمعية الدولية رئيس لجنة التحكيم الدولي الجمعية الدولية في يجي كاين نائب رئيس الجمعية الدولية عنصر مهم كاين غادي يجيو دو مينيستر قدموا لي في موسكو مازال ما عرفتوش ما عرفتش السميات ديالهم غادي يجيو غادي يلعبوا كاين جنرال اسلاخانوف سي ان كرون جينيرال كيديروا لي كاس ديالو كل عام يلا كنا في هذا كينظموا لي كاس ديالو كبطل العالم 3 مرات وكان مسؤول كبير في الدوله غادي يجي حتى هو غادي يلعب في لاكريس خدمي لي دور وغادي يجي حتى هو غادي يلعب. كاين الكاتب العام ديال الجمعيه الدوليه ما كانش تعرف باش غادي يجي حتى صيفط لنا ايميل قال لك غادي يجي هو الكاتبه ديالو وهذا شرف لنا باش المسائل ديالهم بغاو يجيو اذن كلهم غادي يجيو للمغرب خصنا نخدموا بحال هاد الناس هادو اللي غادي نشوفوا الناس ديالنا اللي هما موطوريزي فهمتيني منهم عبد ربي منهم سيبروز خالدي سيبريسي كلهم نمشيو نستقبلوه كل غيستقبل على حسب جا رئيس الجامعة ولا كاتب عام مشي هذايا جا الاخر غيمشي الاخر وحنا غادي دونك هذا هو المهم غادي نكريو طوموبيلات بيان سور نكريو ان شاء الله نكريو على حسب المرسيدس ولا جوج المرسيدس تعمل 4000 درهم 4000 5000 درهم للنهار البيجي ديال لا فيدراسيون كاين 4 مرسيدس البيجي ديال لا فيدراسيون في السيمانه مشى دونك غادي نكريو ان شاء الله مرسيدس ولا دو على حسب كاين بعض الناس غيديروا لنا شي خفيض غادي نكريو يمكن طوموبيله ولا جوج ضروري السي خالد يعطينا طوموبيله الله يجزيه بخير غادي يخدم معنا تقعد 7 ايام كاين شي واحد صديق ديالو غادي يعطي الطوموبيله ديالو وغادي نكريو جوج طوموبيلات او 3 بالشيفورات ديالهم اللي غادي يكونوا كل غادي يتكلف بحاجه وحنا موجودين كلنا فهمتيني اللي كان شي حاجه ندخلوا هاد المسائل. دابا كاين التدريب ديال التحكيم اللي غادي يبدا يوم 15 ل 17 نهار الاثنين غدا في الصباح مع 5 غادي يكون لوفرتور والثلاث ولا 4 غادي يكون التدريب خص
الناس اللي هما ديال الحكام ديالنا كلهم يحضروا، والناس اللي الحكام او اللي بغى يستافد ويحضر مرحبا به. الدرك غادي يبدا عندنا ابارتي دو جودي فوندرودي غادي يكون الدرك، عندنا اللي خصنا كلنا نكونوا مستعدين ياك. الخميس الو يجيو الناس لو 19 le vendredi غتكون لا ريونيون تكنيك، لا ريونيون d'arbitrage, la formation sur l'arbitrage qui n'a rien à voir avec le stage d'arbitrage. وغادي يكون لا بوزي ديال واحد لي ديال واحد لي كاتيجوري معينين، وغادي تكون ريونيون ديال لا كوميسيون دورغانيزاسيون مع لا كوميسيون ديال الجماعه الدوليه. هنا لو فوندردي كل شيء نكونوا موجودين، كلنا نكونوا حاضرين، لان كنا غادي نتوزعوا اللي غادي يهز هذا واللي غادي يدار هنا واللي غادي يشتغل مع هذا واللي غادي يشتغل مع هذا. نهار الجمعه نهار السبت الصباح غادي فيه لي زيميناتوار غيدير الجمعه في الصباح مع العشرة، خص الناس يكونوا مع 9 جمعة حتى الجوج غادي يجيو يتغداو فهمتيني، وغادي يرجعوا مع 3 حتى مع 4 يبداو لا كومبيتيسيون ديالهم، يبداو لي زيميناتوار حتى 6 غتكون السيريموني دوفرتور افتتاح ولي فينال. الافتتاح حنا عطيناه لواحد السيد معين، ان تكنيسيان فنان عنده شركه ديالو سير انجينيور، عندنا شركه ديالو كيعرف هو اللي غيجيب داكشي داك الحوايج داك المسائل، باش مابقاوش حنا نصدعوا راسنا نجيب حوايج جيب سميتو يدير المسائل ديالو. سي ابروز مع الاخوه اللي غيديروا لي ديمونستراسيون ديال الطيجيسي ديال الصوبو، وغنديروا الافتتاح ديالنا. حنا استدعينا جميع الدول الرسميه، الوزير واللجنه الاولمبيه، فهمتيني. مع الاسف الكاتب العام غادي يسافر لبرا، كمال يمكن باش يكون ما يكونش. المهم غادي يجي اللجنه الاولمبيه، الوزاره استدعيناهم غادي يجي الوزير ولا يبينوا عنه. العميل شفتو هذا العميل الجديد ديال كازاوفر الله عمره دار انسان طيب بزاف، غادي يجي يحضر معنا وقال لك كيفاش نعاون انا موجود، غادي يحضر معنا. غادي نديروا الفينال نهار مع 7 ساعة الربع، من بعد ندوزو نهار الحد عندنا لي الصباح وعندنا لي زوطر فينال. المسائل التقنيه المعمقه ما بغيتش نصدع عليكم راسكم بها، لان كاين فيها ما يتقاد، وغادي نشوفوا مع اللجنه التقنيه الدوليه، لان هما اللي كيجيو هما كيديروا لا بوزي ديالهم، عطيهم غير الماتيريال، كيجيو لا بوزي ديالهم، كيجيو الحكام ديالهم، الحكام جاتنا ليست ديال الحكام اللي غادي يحكموا فهمتيني. غنزيدوا على الناس ديالنا ديال المغرب، بعد الناس غيكونوا معاهم عندهم لا بوزي ديالهم، الباريمون ديالهم، المسائل ديالهم، كل شيء كيكون هما مزيان. الجماعه الدوليه صيفط لنا 3 طابي كيكون 30,000 يورو، 30 مليون و 34 مليون تقريبا ولا 35 مليون. صيفطهم لنا، راه دخلهم السيبروج، راه هما في الكومبلكس، والترونسبور ديالهم راه تلقاهم شي 47 ولا 37 او 40 مليون. سي ديجا ان كان بور لا فيدراسيون. الشامبيون غادي يدوز، وحنا غيكون عندنا 4 ديال لي طابي جداد très bonne qualité, très bonne chose. كاين لا كوميسيون دو ماتيريال، لا كوميسيون اللي غتكلف بالماتيريال سميتو، حنا اتفقنا مع صحاب الاخوان ديال الجيدو، يعطينا الريز ديالنا شفنا معاهم باش يعطيونا اللي عندهم، وهما مساكن كيقولوا شي حاجه صافي تري جونتي. الكود اللي عندنا هو غيبقى لنا حاجه وحده اللي ما عندهمش، وهي ديك اللي كتهز الرايات. ما غنديروش كل سميتو، غنديرو ديك اللي دايره بحال هكايا، دايره ميدي دارجون ومشات لور
وجايه وغادي اسمو، هما اللي غادي هذيك غادي نشوفوا اذا كاين شي واحد يعطيني الله كيعرف شي واحد يصوبهم نصوبوهم على الالومنيوم افيك لي ما نشوفوا مع البافازمون سي يوسف هذا شاف السيرفي ديال البافازمون راه مستعد باش يتعاون معنا حتى هو ديال الولايه باش يجيبوا لنا البافازمون وما هو نفس يجيبوا لنا دوك لي ما ونشوف واش غادي يتعلقوا هذوك. هذا هو المهم الشغل الشاغل ديالنا ان شاء الله اللي غادي فيه. البوديوم غناخذ ديال البوكس، اتفقنا مع الرئيس ديال البوكس راه ما كاين مشكل يعطينا البوديوم نديرو باش نخدمو. دونك الامور كلها بخير على خير. غدا ان شاء الله الاستاذ بروزي يشوف مع الاستاذ بوبكر باش يفضي مع المسائل الماتريال اللي بالاوس وهذه واللي خاصنا غادي نديرو. اذا حنا جاهزين 90%، ماشي 100% ولكن 90%. وحنا كان غادي كنتهيئوا. وبهذه المناسبه ديال سميتو بغينا نكرموا واحد شخص ولا جوج ثاني ولا ثلاثه مازال ما عرفناش نشوفوا المكتب نذكروا. بهذه المناسبه نكرموا بعض الاخوه اللي عطاو كثير في الصامبو وقدماء المحاربين نديروا تكريمات المتفقين اقترحوا الاسماء باش نكرموهم. اذا هذا هو الخلاصه. وغادي نمشيو بهذا نمشيو بهذه الطريقه حتى النهايه. الاخوان ديال مجلس المدينه تما بغاو يتعاون معنا. السي بريجه راه ما كاين حتى شي مشكل غادي يعاوننا، غادي يعطينا سياره ديال 11 بلاصه ليسانس بالشيفور ديالها مازوت ديالها تبقى معنا هذه المده باش نتصلوا به حتى يكون مشكل. وغادي يعطينا بعض الاعانات اخرين السي بريجه ما كاين مشكل. دونك كلشي بغى يتعاون معنا، الوزاره تما تعاون، اللجنه الاولمبيه مصر ديالهم قالوا تما غادي يتعاونوا معنا. اذا كلشي الناس باغي يتعاون لان هذه مسؤوليه وطنيه. شفت مع الكولونيل حسوس ديال العمل اللي كيمثل لونتري ناسيونال يا با بروبليم. غادي يعطينا تقريبا واحد 15 ولا 20 واحد. انا شفت معاه البارح شفتو البارح وغادي يعطينا الناس اللي غادي يكون النظافه داخل القاعه وراه القاعه داخل القاعه. كذلك هذا من ناحيه الكولوني ما كاين حتى شي مشكل. باح قال لي اللي بغيتي غادي يجي يدير معنا شي جلسه هذا مع الصباح الخميس الصباح ويجيب السيد ويعطي الاوامر ديالو باش يكون عندنا الناس عيال ورجال اللي غادي يكونوا مكلفين بالنظافه في الكومبلكس ديالو نهار يكون ديما داكشي كيشعل. غادي نديروا القاع ولا الفي بي كما في الجامعه الدوليه وفي قانون الجامعه الدوليه وفي التظاهرات الدوليه يكون واحد الصالون في بي اللي يكون فيه الماكله ويكون فيه المسائل وكيريحوا فيه كيرتاحوا الجامعه الدوليه ولا الناس اللي يكتبوا ولا شي حاجه ما يبقاش يشوف الكومبيتيسيون النهار كله كيمشي يرتاح تما خصو يلقى الماكله والشراب والتلفازه. غندير التلفازه تما ديك التلفازه غنديروها تكون رولي مع لا كومبيتيسيون ومريح كياكل في سميتو كيشوف لا كومبيتيسيون. داكور. فيما يخص الرايات لي درابو الولايه عندهم لي درابو ولكن ديفو ما كنلقاوش الدرابو. واحد النهار ما لقينا وقع مشكل في الدرابو ديال باكستان كونغو داكشي. فهمتيني حنا قلنا الجامعه الدوليه تجيب لنا درابو غادي يجيبوا لنا دو جو جو واحد غنعلقوه الفوق يتعلق في القاعه الفوق فهمتيني. ولا الجو الاخر غادي يبقى عند الاستاذه بروز باش يتكلفوا بما قلنا لهم يجيب لي الناسيونال ديالهم وحنا غنشوفوا اللي عند الولايه الدرابو اللي عند الولايه اللي عندهم دو جو ولا عندهم يعلقوا لنا بهذاك برا فابوزمون. اللافتات مكلفين
سي علي انسان راجل ثاني خدام ثاني فريمون اللي طول الطون لا اي طول الطون سي كي في لي زافير سي كي في لي انفيتاسيون سي في خدام ثاني نهار والليل في الجامعه فهمتيني كيعطي الكثير راه مكلف داكشي كي غادي نديرو غيكون في المطار غادي يكون في الاستقبال غادي يكون ان بيرو ديالنا في المطار اللافته ديالو اللي غادي يستقبل اللي جا تالف غادي يبان ليه الصومبو اسمها رولوب غتكون واقفه رولوب في التيرمينال 1 ورولوب في التيرمينال 2 اللي جا التيرمينال 1 غيشوف الصومبو كاينه واحد السيده تماك في لاكوي فهمتيني غتبقى تماك ليل نهار فهمتيني مع شي واحد وغتكون اون فواتور تماك في المطار اون بيرمانونس اللي جا تالف غادي يلقى اللي ما جا واللي جا راه غيمشي تماك الصومبو غيشوف الصومبو الناس غيستقبلوه والمكتب ديالنا راه تماك كيستقبل الناس باش ما تكونش باش الدور ديالنا ما يحسوش بان الاهمال وما يحسوش بان كاين واحد التقصير في الاستقبال ديالهم ولا في التنظيم ديالهم وهذا غادي يعطينا واحد عندنا سمعه طيبه الحمد لله في الجامعه الدوليه من ناحيه التنظيم من ناحيه القيمه ديالنا حنا كاشخاص وكدوله ولكن هذه غتزيد تعطينا فهمتيني باش يمكن يعاودوا يديروا فينا الثقه اكثر فهمتيني وان شاء الله يعطيونا بطولات العالم ويعطيونا كاس العالم اذا من هذا الاستقبال لاكوي حتى الوغ كاين قضيه بور لاكريديتاسيون غدا في الصباح غادي نشوف هذا المشكل لان مشكل كبير كاين دي جون كي فون بايي تو الموند باي العالم كله كيخلصوا حنا ما كنمشيو كنخلصوا يباي دونك هذا كل هذا استور خدموا مع الجيدو داروا مع مكادير داروا مع مراكش داروا على مكادير مراكش ولكن مازال ما ديك الساعه الجيدو تخلصوا فكادير غلطوا مشاو يفلوس داك الشيء وانا ما كنتش متفق مع هذه القضيه كيما ولد داخل المهم يتخلصوا مراكش استور تخلصات انا هنايا عطينا استور تخلص ما خصنا فلوس يشدوا فلوس يخلصوا الاوتيل ويخلصوا هذه ويخلصوا هذه فلوس دونك كيبقى مشكل تنظيمي ديالنا حنايا غادي نديروا لجنه اللي غادي هما يتخلصوا يعطيوها الروسي وهذاك الناس اللي جاوا بالروسي مساعدين الروسي ياخذوا لاكريديتاسيون باج اللي ما عندوش الروسي ما ياخذش باج وكاين ناس كاين بعد الرواسه وبعد الناس الهولنديين لي زالمون وقيلا ساكنين في جهه اخرى شي 11 روسي ولا 12 روسي في جهه اخرى هذوك الناس اللي ما سكنش مع استور غادي يخلص القانون عندنا يخلص 100 دولار غادي يخلص 100 دولار استور ماشي حنايا يعطوها الروسي وهذاك الروسي غادي يمشي ياخذ لاكريديتاسيون باش يكون عنده الحق باش يشارك في بطولات العالم داكور هذا هو الملخص ديال لكن شي حاجه باقا غامضه ولا كاين شي تدخل ولا شي حاجه نقولوها لنا.